السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. معايا النهاردة طريقة عمل العجوة من البلح الرطب. معايا حوالي 4 كيلو من البلح الرطب. هبدأ أقشرهم وأفرغ منهم النواة وهفردهم في صينية. هفردهم في صينية بحيث إن هم يكونوا محطوطين على ظهرهم والقلب يكون جهة الشمس. زي ما انتوا شايفين كده فردتهم بالطريقة دي. طلعوا معايا صينيتين. هغطي الصواني دي بالقماش التل بحيث ان ما يجيش عليهم دبان او حاجة. وهحطهم في الشمس. طبعا كنت شبكتهم بالمشابك عشان الورق ده القماش ده ما يطرش. هنا هحطهم في الشمس حوالي 3 ايام. وهنا بعد 3 ايام جبتهم وكانوا يعني طالعين كأنهم طالعين من الفرن. العجوة كانت البلح كان مستوي جدا ومطلع كده يعني عامل زي العجوة بالظبط. زي ما انتوا شايفين كده البلح مستوي جدا. هطلعهم وهبدأ أشكل بيهم القطع بتاعة العجوة. أنا مش هعمل العجينة كلها، يعني مش هعمل آه، الكمية كلها كقطعة واحدة مثلا. لا، أنا هعملهم قطع صغيرة بحيث يعني لو عايزة استخدم فاخد اللي أنا عايزة استخدمه. معايا هنا زيت. وكده شكلت قطع العجوة زي ما انتوا شايفين كده. قطع عجوة متماسكة جدا. وهبدأ احطهم في السمسم. لو مش عايزين تحطهم في السمسم عادي بلاش الخطوة دي. لكن انا عن نفسي هحفظهم بالطريقة دي. وهنا في النهاية خالص معايا قطع عجوة جميلة جدا متماسكة وطعمها جميل جدا. وهنا حطيتهم في اكياس عشان احفظهم فيها. وبس كده، اتمنى يكون الفيديو ده عجبكم وافادكم، وان شاء الله تطبقوا الوصفة دي وتطلعوا احسن عجوة.